اليوتيوب التونسي انقرض. واهلا بكم شباب، معاكم عمكم رسلان طبعا، وانا يوتيوبر جديد نشق في دربي باش ننجح. طبعا بفضلكم تسويش subscribe. انا كنت صغير كنت مغروم طبعا باليوتيوبر التوانسه، وكان طموحي نولي كيفهم، اما الطموح تك تك ما تدمر بعد المشاهدات القليلة اللي تجيني. هكا علاش باش تعمل فيديو اش خير من فيديو بنفس لهجتك وبنفس الضحكة نتاعنا ويعني دنيتنا وفازيات، فهمت كيفاه؟ ولا اما مع مرور الوقت بدا هذا الكل يطيح في الماء، وبداو اليوتيوبر التوانسة في الاعتزال، وبداو اليوتيوبر التوانسة مرة اخرى في انهم يمشوا من اليوتيوب ويمشوا لمنصات اخرى من غير ما نبقى نمنتش فيها. اما في وسط الظلمة هذه الكل ثم بصيص امل او نور، والبصيص امل هذا هو احنا اليوتيوبر الجديد. هكا علاش تنسوش تدعمونا باش نوصلوا ونولوا كبار ياسر في القنوات الكبيرة، وال subscribe طبعا.